صباح الخير حبايب القلب. جولة صباحية من بغداد أجمل. تعالوا شوفوا الأجواء الممطرة ببغداد. يا جمال الشارع والأجواء الحلوة ببغداد. طبعا مطر، الدنيا جاي تمطر، أجواء حلوة والعالم طالعة مستمتعة بجو المطر. شوفوا البسطيات والشباب. هذا تمثال معروف الرصافي. باع الجمال، بغداد أجمل. صباح ممطر. شوفوا العالم، باعوا العالم، باعوا الأجواء. عالم جاي تروح للمتنبي تاخذ الصور، جو ممطر حلو. شوفوا الوضعية، باعوا الجمال. العالم كلها متوجهة للمتنبي وشارع الرشيد والميدان بالأجواء الممطرة ببغداد. شوف العالم شلون متجمعين هنا، يستمتعون بهاي الأجواء الحلوة. هاي كل العالم طالعة رايحة على المتنبي لأن جو مطر وحلوة وهواء طيب. شوف الجمال والعالم شمسياتها ومستمتعة بالمطر. هاي أجواء بغداد ويا المطر. تشوفون الأجواء شلون العالم مستمتعة. هذا جمال المطر ببغداد، يعطي نكهة وحيوية وطاقة، والهواء طيب والجو نظيف. بغداد أجمل. شعار خالد البياتي، بغداد أجمل. شوفوا الجمال وباعوا الجو وباعوا الأجواء. هذا جسر الشهداء، شوفوا العالم شلون جاي تعبر على الجسر ومستمتعة بالأجواء الممطرة ببغداد. شوفوا الجو، باعوا جمال جسر الشهداء. شوفوا جمال العالم شلون مستمتعة، اللي ياخذ صور، اللي نازل دي يشوف الجو والأجواء ويا النوارس. شوفوا جمال الأجواء. هذا يريد يعبر، عايش بلندن. شوف العالم شلون مستمتعة. الأجواء ممطرة ببغداد والجو حلو. اللي نازل يصور، اللي دي ياخذ لقطات، اللي جاي على المتنبي. نروح من هناك شنو؟ الحجي دا يصور، فاتح الكاميرا مالته ومستمتع بالاجواء. شوف سبحان الله، بابا طالع على رزقه ويا المطار. الله يرزقه. رجال ايش كبره اللي يدفع بهالعربانه، سبحان الله. حتى يروح يسترزق يبيع شيبس للعالم حتى تشتري من عنده وتطلي النوارس. شنو رأيكم بالأجواء؟ شنو رأيكم بالجو الممطر بشوارع بغداد الحلوة؟ كتبوا لي رأيكم. دا تشتمون الريحة مثل ما أنا دا أشتمها ببغداد؟ يا سلام. هذا منطقة الشواكة، واحدة من أجمل المناطق البغدادية القديمة صراحة، اللي هواي عالم تتردد لهم، هواي عالم تجي هاي المنطقة. منطقة شعبية، منطقة حيوية، تلقون تكثر بها يعني المطاعم الشعبية الحلوة، المحلات مال السمك. شوف بس مثلا هذا ابو المطعم شلون حلو، دي يقلي البورق والاجواء الحلوة، هاك نلاحظ عليه، والشاي خانه والبسطيات الحلوة. والعالم مستمتعه بالاجواء الممطره ببغداد. هذا يقلي بورق ويبيع كاهي. شنو رأيكم بهالجولة الحلوة؟ أنا وأنتم راح ندخل على منطقة العلاوي، خلصنا من الشواكة أو من جسر الشهداء، راح ندخل على العلاوي وشوفوا الأجواء الممطرة ببغداد والأجواء الحلوة مثل ما أنا مستمتع بيها. هاي منطقة العلاوي. سمعوا صوت المطر، صوت المطر الجميل بشوارع بغداد الحلوة. يا سلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رب افرجها علينا وارزقنا وسهل أمرنا واعطينا الصحة والعافية. كثروا من الصلاة على النبي، كثروا من الدعاء. انتم دا تشاهدون الفيديو والدنيا جاي تمطر ببغداد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رب عم الأمن والأمان على هالبلد العظيم، على هالبلد الجميل، على بغداد الحلوة. الله يحفظكم ويعطيكم الصحة والعافية. وهاي أجواء بغداد الممطرة وداخل شوارع بغداد الجميلة والحلوة اللي مثل ما أنا مستمتع، أتمنى أنتم تستمتعون بمشاهدة هذا الفيديو الحلو. أنا يعني تقصدت أنه يكون الفيديو بمطر حتى تشوفون أجواء بغداد الحلوة أثناء المطر وتعيشون الجو مثل ما أنا دا أعيشه ومستمتع به. صحيح يعني دا تغوش عليكم، بس يعني مضطر انه انا اكمل التصوير وياكم حتى تشوفون هاي الاجواء الحلوة. هاي منطقة العلاوي مثل ما شوفتكم، الشواكه وجسر الشهداء ومعرف الرصافي ودخلة المتنبي، والعالم شلون مستمتعه بالاجواء الممطره، طالعين يغيرون جو هم والعائلة، ويعني كيفين بالشمسيه الاطفال وبجو المطر. اجواء المطر هي تكون مريحه نفسيا. يا سلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. اجواء حلوة، اجواء جميلة، بغداد اجمل وبكل لحظة بيها. راح نطلع على شارع الزوراء حتى تشوفون الجو والاجواء من بغداد جاي تمطر. يا سلام. الأجواء الممطرة ببغداد. هاي طبينا نفق العلاوي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رب الرزق والصحة والعافية والستر. زين هسه مو وقت غسل، هو الدنيا جاي تمطر، ايش تغسل انت؟ والله ما اعرف. يلا رحم الله والديك، اغسل. يغسل المطر بالمطر. تسمعون الصوت مثل ما اني دا اسمعه؟ صوت المطر. يا سلام، يا سلام على صوت المطر وعلى بغداد. هذا مثل ما تشوفون، هاي على ال side الايسر هي الزوراء، وعلى ال side الايمن اللي هي المدخل، هذا بوابة العراق، مجمع السكني بوابة العراق. هاي الاجواء الحلوة ببغداد، هاي الاجواء الممطرة ببغداد، هذا جمال بغداد اثناء المطر. وين اكو احلى من بغداد؟ استمتعوا مثل ما اني مستمتع باجواء الممطرة في بغداد. هاي هبة المطر. طبعا على اليمين تدخل على البيجية، ومن التقاطع على اليسار تدخل على شارع الزيتون، وقبل تطلع على تقاطع الرواد والمنصور 14 رمضان. جولة حلوة، جولة ممتعة، إن شاء الله تكونون استمتعتوا بيها وشفتوا المطر ببغداد بأكثر من منطقة. إن شاء الله الفيديو ينال إعجابكم وأكون عند حسن ظنكم يا رب. آرائكم وتعليقاتكم الحلوة، الله يحفظكم ويعطيكم الصحة والعافية. كان معاكم أخوكم خالد البياتي، حياكم الله وأهلا وسهلا بكم، وانتظرونا في فيديو جديد حبايب القلب. مع السلامة.